أبنائي وبناتي طلاب الصف الأول الثانوي، سلام الله عليكم جميعا. النهاردة أول حلقة من حلقات الجيومتري. النهاردة هنتكلم على الفيكتورز. بنقول لك حاجة عايزينك تبقى عارفها. سكيلر كوانتيتي. ايه هي السكيلر كوانتيتي دي؟ السكيلر كوانتيتي is determined by one value، يعني ليها one magnitude. انا عارف ان الحاجه دي انت خدتها في الفيزيكس. Again, the scalar quantity is determined by only one value اللي هي الماجنتيود. زي مثلا اللينس، لما تيجي ترسم لاين سيجمنت مثلا، درو لاين سيجمنت، او تيجي مثلا تشوف اللينس مثلا بتاع اي حاجه، الطول بتاعك مثلا. تايم يعني الساعه دلوقتي مثلا 8:30 9. temperature درجه حرارتك لما تيجي تقيسها 37 36 38 مثلا يعني. الفوليوم مثلا بتاع الجردل اللي في بيتكم مثلا، تملى ميه يعني ياخد قد ايه. الماس يطلع كام كيلو مثلا ولا حاجه. كل دي حاجات ليها 1 ماجنتيود، فعشان كده اسمها سكيلر كوانتيتي. طيب في عندك حاجه اسمها فيكتور كوانتيتي، حاجه ليها 2 ماجنتيودز. الفيكتور كوانتيتي is determined by two values. يعني هنا بقى لازم يكون الماجنتيود موجود، ومش الماجنتيود بس كافي، لا ده في لازم يكون في كمان direction. زي ايه مثلا؟ velocity of the car، velocity of moving car. انت بابا سايق العربيه او ماما سايق العربيه، العربيه دي ليها ماجنتيود الفيلوسيتي. مثلا انت ماشي على 60 كيلو 70 كيلو 80 كيلو 90 كيلو. الدايركشن دي بقى يعني انت ماشي منين ورايح فين. طيب فورس، انت مثلا الفورس بتضرب صاحبك بالشلوط او بالبوكس، بتزق عربيه، كل دي فورس دي طبعا ليها ماجنتيود وليها ايه دايركشن. في فرق لما انت تزق العربيه او واحد زي يزق العربيه مثلا. الديسبيسمنت دي ان انا بمسك مثلا حاجه او بروح من مكان معين، ببدا من مكان بروح لمكان معين. يعني مثلا خرجت من المدرسه رحت النادي مثلا. طيب في الاكسلريشن، كل دي حاجات اسمها فيكتور كوانتيتي، ليها تو ماجنتيودز، ليها ماجنتيود، ليها سكيلر كوانتيتي ماجنتيود، وليها دايركشن من فين لفين. في بقى عشان نفرق برضو بين الديستنس والديسبيسمنت. يعني مثلا تخيل لو انت اتحركت من المكان A رحت للمكان B، ومن المكان B رحت للمكان C، وكان المكان A اللينس من ال A لل B 12 ومن ال B لل C 5. طيب لو جيت قلت لك عايزك تجيب الديستنس اللي اتحركتها كلها، هتقول ان الديستنس اللي اتحركتها كلها، انا اتحركت الاول 12 متر وبعدين اتحركت 5 متر، يبقى التوتال ديستنس اللي انا اتحركتها كام؟ 17 متر. كويس، ده الديستنس هي ال 12 بلس ال 5. طب لو جيت قلت لك بقى الديسبيسمنت بقى، displacement is the short distance from the initial position to the final position. لكن الديسبيسمنت بقى لما بقول لك the magnitude of the displacement، الماجنتيود بتاعت الديسبيسمنت هو بنتكلم على الاي سي. الاي سي ده بقى لما تيجي تجيبه من عمك بايثاغورس ثيرم، هتقول سكوير روت اي بي سكوير بلس بي سي سكوير، يعني هتقول 12 بار 2 بلس 5 بار 2، وبالكالكوليتر الجبار هتدوس على الزرار وتطلع الانسر ان الماجنتيود بتاعت الديسبيسمنت كام؟ 13. طبعا الديستنس والديسبيسمنت اكيد مختلفين في كل حاجه. You must remember that the first drawing we speak about the line segment AB. اللاين segment ده ليها initial اللاين segment ده has two ends، يعني ليها
ليها لينس اقدر اقيسها تطلع كام سنتيمتر اللاين اللي احنا رسمينه ده. second drawing بيتكلم على AP ray. طبعا الري ده يا مستر has initial position، هو ليه نقطة بداية بس ملهوش and no end and has direction. في direction، ما هو الدايركشن انا بادئ من ال A ورايح لحد ال B. The third drawing we speak about the straight line AB. This straight line has no ends ولا ليه. اوعى تتوهم ان ال A وال B واحده فيهم initial position والثانيه terminal position، لا دول ال A وال B دول 2 points موجودين على ال straight line. The directed line segment is determined completely by، لو انا عندي directed line segment لازم يكون معروف بايه؟ اول حاجه the initial point. طبعا في الرسمه اللي عندنا دي الانيشال بوينت اللي موجوده هي البوينت A. تاني حاجه لازم تبقى الطالب عارفها the terminal point. في الرسمه اللي عندنا دي التيرمينال بوينت عندنا هي البوينت B. طيب تالت حاجه بقى the direction from the initial point to the terminal point. ما هو الدايركشن اللي هو بدأ من النقطه A ومن البوينت A لحد البوينت B. يعني if A is the initial point of a line segment and B is the end point of it, then the directed line segment from A to B, a directed line segment D is denoted by AB. ونحط علامة فوق، مش علامة الري، لا ده نص الري. نص الري ده اللي هو الفيكتور أو الدايركتد لاين سيجمنت. طيب remark AB line segment equals BA line segment، لأن ال AB line segment هو عبارة عن set of points، يعني عبارة عن إيه؟ البوينت A والبوينت B and all points between them. فمش هتفرق إن أنا أقول لك AB line segment أو أقول لك BA line segment، الاتنين مش فارقين. But AB vector not equals to BA vector. ليه؟ لأن الفيكتور الأولاني ال AB vector الانيشال بوينت بتاعته A، لكن الفيكتور بي ايه الانيشال بوينت بتاعته بي، فطبعا كده مختلفين. الفيكتور اي بي التيرمينال بوينت بتاعته بي، فيكتور بي اي التيرمينال بوينت بتاعته اي. طبعا يبقى هما مختلفين في الانيشال بوينت، مختلفين في التيرمينال بوينت والدايركشن. الدايركشن هنا عكس الدايركشن هنا، يبقى نقول they have different initial point and different terminal points، وكمان ايه they are opposite in direction، يعني الدايركشن هنا في الاي بي معاكس للدايركشن بتاعت البي اي. Number 2 we can imagine AB vector as a displacement from the position A to the position B. يعني انت تتخيل ان انت بتتحرك من المكان A رايح للمكان B، فالاي بي فيكتور ده هو الديسبليسمنت، هو الديسبليسمنت من الاي للبي. Two vectors are equivalent. لو انا عندي two vectors، التو vectors دول are equivalent امتى؟ ايه هي الكونديشنز؟ بيقول لك اول كونديشن they have equal length، لازم التو vectors دول يكون ليهم نفس الماجنتيود، ليهم equal length same magnitude same length. Number 2 they have the same direction، يعني ليهم نفس الماجنتيود وليهم نفس الايه؟ الدايركشن. يعني مثلا تعال نجيب simple example كده. You have drawing similar this drawing if ABCD is a parallelogram. طيب in this parallelogram AB vector، ال AB vector الفيكتور اللي هو بدأ من ال A ورايح لل B equivalent لفيكتور A. لازم الفيكتور اللي انت تختاره يكون ليه نفس الماجنتيود، ولازم الفيكتور يكون ليه نفس الدايركشن. لما تيجي تبص في الرسمه بتاعت الباراليلوجرام A B C D، فين هو الفيكتور اللي ليها نفس اللينس نفس الماجنتيود وليها نفس الدايركشن؟ برافو عليك، هو الفيكتور دي سي. طيب تعالى لو جينا عملناها مره كمان. Also GA vector is equivalent to، لما يكون عندي فيكتور GA، الفيكتور GA equivalent لأني فيكتور؟ برافو عليك CB. طيب if you have in this example in the opposite figure A
B, C, D, E, F is a regular hexagon of side length 5 يعني كل sides من السايدز بتاعته 5 سنتيمتر. complete the following. AB vector لو انا عندي لما تبص كده للفيكتور AB vector اللي هو الفيكتور ده اللي هو start point A والend point B. فيكتور AB equivalent to equivalent لمين؟ هو equivalent لحاجات كتير. لما تيجي تبص لما تيجي تتكلم لما تيجي تقول لازم تاخد حاجه equal in magnitude و have the same direction. فهنا انا مثلا قلت EG هو ال EG وال AB equal in magnitude and have the same direction and is equivalent to. طيب لازم عايزين نجيب حاجه ثانيه اهو انا جيت اجيب FM هو ال FM وال AB equal magnitude و have the same direction. وكمان لو عايزين حاجه كمان is equivalent to مين كمان؟ MC. برافو عليك. طيب لما نيجي يا رب بقى تساعدوني دي ام دي فيكتور. لما يكون عندي ام دي فيكتور ما تسيبنيش افكر لوحدي ما تسيبنيش انا احل وانت ايه قاعد من غير ما تفكر بتتفرج عليا. لما اقول لك ام دي فيكتور equivalent لمين؟ فكر كده اهو AM وكمان equivalent لمين؟ للبي سي وكمان equivalent لمين؟ للاف اي. تمام. تعال نكمل الاكزامبل. بيقول لك if a body لو انا عندي body moved ايه؟ from A to B اتحرك من ال A لل B then to C وبعدين اتحرك لل C then to D لحد G then to E then to F يعني هو اتحرك من ال A لل F then the covered distance. خلي بالك بيقول لك ال covered distance مش ال covered displacement. ال covered distance هتقعد تعد بقى 5 5 5 5 مرات يبقى هتبقى كام يا شباب؟ equal how many centimeter? 25 centimeter. طيب BC vector أو BC the length of BC and the length of AD. طبعا أنا عارف إن ال BC هي الصغننة وال AD هي الكبيرة بس ال BC equal نقط AD equals إيه؟ يعني قدها twice مثلا 2 ولا 3 طب half ولا quarter ولا third. You must understand BC equals AM equals MD. Therefore, BC equals half AD. طيب لما نيجي نقول لك ABCD is called ABCD ABCD. This vector, this shape is called what? Trapezium. Yes, this shape is called trapezium. Example number 2, if you have vector A 2, 3, you have vector B equal negative 3, 1, vector C equals 5, negative 1, and I say to you, if vector AB equivalent to CD, the equation find vector V, vector D. Since you have two vectors are equivalent, since you have vector CD equivalent to AP, this means that vector CD equals D minus C. D vector ممكن تقولها D vector minus C vector equal B vector minus A vector ممكن تكتبها زي ما انا كاتبها كده. طيب تعالى بقى نودي احنا عايزين مين؟ عايزين الدي لوحدها. طب ودي السي الناحية الثانية. يبقى D therefore D equals C plus B minus A. تاني ممكن تكتبها كده زي كأنها points وممكن تكتبها كأنها vector. يعني هو الأصح إن أنت تكتبها فيكتور. طيب دلوقتي بقى يبقى الدي فيكتور ده equals هتشيل السي وتكتب مكانها 5 نيجاتيف 1 بلس مكان البي هتكتب نيجاتيف 3 1 ماينس مكان الاي هكتب 2 3 وبعدين اقول 5 ماينس 3 ماينس 2 0. طب نيجاتيف 1 بلس 1 0 ماينس 3 تبقى 0 نيجاتيف 3 هو ده الفيكتور دي. تاني في السؤال ده الأحسن تحط على كل حرف من الحروف فيكتور. يبقى الفيكتور دي 0 نيجاتيف 3.
If ABCD parallelogram, you have vector A 3, 0, you have vector B 0, 4, and you have vector G equals negative 2, negative 1, then the question find vector C. طيب بنقول في البارالوجرام the two vectors DC و PA are equivalent. لو رسمت كده سكتش لنفسك صغير كده بارالوجرام صغير DC وال PA are equivalent. This means that DC vector equals AB vector. طبعا ال DC vector هتبقى C minus D equals AB vector اللي هي B minus A. أودي D بقى الناحية التانية يبقى فيكتور C equals G plus B minus A. هنعمل substitution بقى. مكان ال G هنكتب negative 2, negative 1 plus مكان ال B هنكتب 0, 4 minus مكان ال A هكتب 3, 0. ودلوقتي بقى نعمل adding الفيرست component negative 2 plus 0 minus 3 والنيجاتيف 1 plus 4 minus 0 فهتلاقي إن هي negative 5, 3 هو ده الفيكتور C. Note that if in this drawing you have ABC triangle, the point A with order pair x1, y1, the point B with order pair x2, y2, the point C with order pair x3, y3. Then these 3 points are the vertices of triangle ABC. Now the point of intersection of the medians. لو جيت قلت لك أنا عايزك تجيب لي the point of intersection of the median of the triangle ABC. إيه هو المطلوب تعمله؟ You must add these 3 points and divide 3. يعني نعمل ال x1 plus زي ما أنا كاتب كده x1 plus x2 plus x3 over 3, y1 plus y2 plus y3 over 3. يعني بعمل adding للإكسات كلها مع بعض over 3, الوايات كلها مع بعض plus over 3. يعني نشوف كده simple example. Find the point of intersection of the medians of the triangle ABC, and you have point A equal 2, 1, point B equal 1, 5, and point C equal 6, negative 3. These 3 points are the vertices of the triangle ABC. طيب دلوقتي بقى the point of intersection of the medians القانون اللي احنا لسه كاتبينه من شويه x1 plus x2 plus x3 over 3, y1 plus y2 plus y3 over 3. ادي كده لحظه كده تفكر وتعمل الاكسات بلس بعض over 3, الوايات بلس بعض over 3. تطلع كام يا شباب؟ 2 plus 1 3, 3 plus 6 9, 9 divide 3 بكام؟ ب 3. طيب ده الاكس ب 3, الواي بقى 1 plus 5 6, 6 minus 3 ب 3, 3 divide 3 ب 1. يبقى البوينت هتبقى الاوردر بير 3, 1. This drawing you have x axis. انت عندك ادي ده الاكس axis, الهوريزونتال لاين ده x axis والفيرتيكال لاين ده الواي axis. انت عندك الاو ده هو الاوريجين بوينت اللي هي 0, 0. عندك بوينت بي طبعا اللي مرسوم ده اسمه دايركتد لاين سيجمنت او اسمه فيكتور. الفيكتور او اي الفيكتور الانيشال بوينت بتاعته او والتيرمينال بوينت بتاعته اي. طبعا البوينت اي لما تيجي تبص عليها مشيت كده عند الاكس اكسس 3 يونتس وطلعت عند الواي اكسس 4 يونتس. يبقى لما نيجي نقول الفيكتور اي نقدر نكتبه this vector as order pair 3, 4. يعني تاني يعني انت مشيت 3 عند الاكس اكسس وبعدين طلعت 4 عند الواي اي اكسس. In this drawing AB vector you must understand the AB vector equal P minus A. To find the AB vector, and if you have P and A then AB vector equal B minus A. طيب has initial point. طبعا الفيكتور ده ليها has initial point. طبعا الانيشال بوينت بتاعتنا هي البوينت A. has end point. طبعا الاند بوينت بتاعتنا هي البوينت B. طبعا والفيكتور ليها direction has direction. الدايركشن ده start from A to B. طيب
the norm of a vector. The norm of a vector يعني بنتكلم على اللينس بتاع الفيكتور. هو الفيكتور دي لينس يا مستر؟ ايوه. يعني if you have vector A equal x, y, how to find their length, or what about the rule of its length. اللينس بتاع الفيكتور اي بي بنكتبه كده عصايتين كده نورم. يا مستر مش كنا بنحط عصايه يمين وعصايه شمال؟ لا، ده اسمه الابسوليوت. الابسوليوت ده بيتعامل مع الارقام. لما بنقول لك ابسوليوت نيجاتيف 5 تطلع 5، لكن لما يكون في فيكتور نحط عصايتين كده ده اسمه نورم اوف فيكتور A equals x سكوير بلس y سكوير. خلي بالك لو الاكس او الواي اي واحده فيهم بالنيجاتيف بتحطها between two brackets. يعني تعالى كده نشوف مثلا simple example. If you have vector A equals 3, negative 4, how to find its norm. هتقول ايه؟ norm A equal 3 power 2 plus، ما تنساش تحط النيجاتيف 4 between two brackets. open bracket negative 4 close the bracket power 2. طبعا بالكالكوليتر الجبار هتدوس على الزرار وتطلع الانسر. طب جرب كده تعملها من غير البراكت. بص بتلاقي الدنيا بايظه. لو كتبت كده 3 باور 2 بلس نيجاتيف 4 كلها باور 2، هتلاقي الكالكوليتر يديك ساينتكس ايرور، لان الكالكوليتر ده انت اديت له معلومات غلط، ما حطيتش بتوين براكت على النيجاتيف 4. ما اصل لما اقول لك لو عملتها من غير البراكت كان الفور هي الباور 2، والواي عندنا في الفيكتور ده هو 4 ولا نيجاتيف 4؟ يعني المفترض نعمل النيجاتيف 4 باور 2 ولا الفور هي اللي باور 2؟ طبعا النيجاتيف 4 كلها على بعضها، فعشان كده بنأكد على الطالب ان انت لازم تحط النيجاتيف 4 كلها على بعضها between two brackets. By the same way, if you have vector p equals negative 5, 12, what about its length? يبقى norm p equal square root negative 5 all power 2 plus 12 power 2، ده يطلع 13 units. If you have vector f equal 4, 4، يبقى النورم بتاع الفيكتور f equal 4 power 2 plus 4 power 2 equal 4 root 2. طبعا unit بقى لو هو force يبقى unit of force. If you have vector a equal 2, negative 3، يبقى vector a. في طالب بقى يقول لي هعمل 2 times 2 4، negative 3 times negative 3 9، تمام. واحد هيقول لي اكتبها 2 power 2 plus open bracket negative 3 close the bracket power 2 تحت السكوير روت، تمام. ده صح وده صح. لكن الغلطه ان انت تحط النيجاتيف 3 باور 2 من غير براكت. طيب if you have vector b equals 3, 2، its norm also 3 times 3 ب 9، 2 times 2 ب 4، 9 plus 4 equals 13 unit length. If you have vector c equals 0, negative 3, its norm 0 power 2 plus negative 3 power 2 under the square root, which equals 3 unit length. If you have vector g equal 4, 0, then the norm of this vector equal 4 power 2 plus 0 power 2, which equal 4 unit length. If you have vector b equal negative 3 over 5, negative 4 over 5, and if I ask you to find its norm, the norm of this vector open square root open bracket negative 3 close the bracket negative 3 over 5 all to the power 2 plus open another bracket negative 4 over 5 all to the power 2 which equals 1 unit length. لما يكون عندي فيكتور بقى النورم بتاعه ب 1، ده يا مستر هنسميها حاجه the vector its norm is 1. لما يكون عندي فيكتور النورم بتاعه 1 is called unit vector. اسمه ايه يا شباب؟ unit vector. Again, any vector its norm equals 1 is called unit vector. يعني اهو تعالى بقى اشهر the famous of unit vector vector I equal 1, 0. This vector is the unit vector in the direction of x-axis. الفيكتور I ده unit vector في الدايركشن بتاع الاكس axis. النورم بتاع I ب 1. Vector J equal 0, 1 is the unit vector in the direction of y-axis. النورم بتاع الفيكتور J ب 1. Unit vector in direction of A is denoted by
يعني لو انا عندي جنرال فيكتور، يعني فيكتور ايه؟ اي فيكتور، وعايز اجيب يونت فيكتور in the direction of A. في رول يا مستر؟ ايوه في رول يجيب لك يونت فيكتور in direction of vector A. What about this rule? Norm A star means unit vector in the direction of A equal vector A over norm A. يعني هم مثلا يعني if you have vector A equals 3, -4. So what about unit vector in the direction of A? الرول، تعالى نمشي كده مع الرول. A star اللي هو unit vector in direction of A equals A vector over norm A. طبعا ال A vector اقدر اكتبها 3, -4. norm A احنا عارفينها قبل كده square root 3 power 2 plus open bracket -4 close the bracket power 2. وبالكالكوليتر الجبار هيطلع لك كام؟ 5. لما نيجي نعمل بقى هنقول مره 3 over 5 ب 3 over 5 ومره -4 over 5. طيب الاكس كوما واي ده اسمه ايه؟ كارتيزيان فورم. اسمه ايه؟ كارتيزيان فورم. لكن نورم ايه؟ نورم فيكتور ايه كوما ثيتا is called polar form. يعني احنا دلوقتي لما يكون عندنا الفيكتور ده نقدر نكتبه يا شباب بطريقتين. نقدر نكتبه كارتيزيان فورم زي ما عندنا مثلا الفيكتور 3 -4، ونقدر نكتب بولار فورم اللي هي النورم A ثيتا. يا مستر عايزين نعرف مزيد من التوضيح. احنا بنفهم بالاكزامبل. تعال نجيب سمبل اكزامبل. Convert this vector A equal 6,6,6 to polar form. يعني هو جايب لنا الفيكتور، والفيكتور اللي جايبه لنا ده جايبه لنا في الكارتيزيان فورم، وعايزين نجيب الفيكتور ده في البولار فورم. فانت اول حاجه لازم تجيب نورم فيكتور ايه. النورم بتاع الفيكتور ايه ده يا مستر؟ اللي هو اكس سكوير بلس واي سكوير. يعني هقول 6 باور 2 بلس اوبن براكت 6 روت 3 كلها على بعض باور 2، وده يا مستر ايكوال 12. طيب لما نيجي نجيب، عايزين نجيب الانجل سيتا بقى يا مستر، هنقول 10 سيتا ايكوال واي اوفر اكس. الواي عندي 6 روت 3 والاكس عندي 6، ال 6 هتشيل 6 يطلع روت 3. عايز اجيب الانجل سيتا. انت المفترض فاهم ان الاكس بوزيتيف والواي بوزيتيف، يبقى انا في الفيرست كوادرنت. عايز الانجل سيتا، شيفت 10 روت 3. هتطلع الانجل الميجر بتاعت الانجل سيتا 60 ديجري. يبقى دلوقتي نقدر نكتب يا شباب ذا بولار فورم اوف ذا فيكتور A. طبعا الباي 60 ديجري ده باي اوفر 3. بنكتبها ازاي مثلا؟ لما تكتب 60 اوفر 180 يطلع لك باي اوفر 3. طيب يبقى the polar form 12, pi over 3. The length of this vector 12 and this vector made angle pi over 3 with the positive direction of x-axis. Another example. Convert vector A which equal 5 root 3, -5 to the polar form. هتعمل ايه؟ هنجيب النورم بتاعه. نورم A equal root x square plus y square. ما تنساش تحط البراكت وانت بتكتب، تريح دماغك. يبقى حتى لو بوزيتيف تريح دماغك. يبقى open bracket 5 root 3 close the bracket power 2 plus open bracket -5 close the bracket power 2. This equals 10. 10 theta equal y over x equal -1 over root 3. ميجر. طبعا هنا لو تلاحظ الاكس بوزيتيف والواي نيجاتيف. الاكس بوزيتيف والواي نيجاتيف، تبقى انت في انهي كوادرنت؟ الاكس بوزيتيف والواي نيجاتيف، يبقى انت في الفورث كوادرنت. انت الاول هتجيب الثيتا. الانجل على طول هتقول لي ايه هي؟ طبعا لو شلت النيجاتيف من دماغك، لو عملت شيفت 10 1 اوفر روت 3 هتطلع 30. بس الانجل عشان هي في الفورث كوادرنت هتقول 360 ماينس 30، وكده الانجل يا مستر 330. طبعا يكون احسن لو عملتها اوفر 180 عشان تطلعها بالباي. سبتها كده مفيش مشاكل. يعني نقدر نقول فيكتور A equals 10, 330 degree. Convert the vector A to the polar form. Again هنجيب النورم بتاع الفيكتور A. نورم فيكتور A equal x square plus y square تحت السكوير روت. وده لما تيجي تطبقه فعليا بالارقام، يعني سكوير روت 3 روت 2 all power 2 plus 3 root 2 all power 2.
بالكالكوليتر الجبار هتدوس على الزرار طلع ب 6. طيب tan ثيتا هتقول لي y over x يعني 3 روت 2 over 3 روت 2 اي حاجه ديفايد نفسها ب 1. عايز دلوقتي تجيب الانجل ثيتا، الاكس بوزيتيف انت عارف، الواي بوزيتيف انت عارف، يبقى انت في الفيرست كوادرانت فهتعمل شيفت tan 1 وشيفت tan 1 تطلع 45 ديجري. لو كتبتها باي اوفر 4 يبقى احسن، لو هتكتبها كده على طول يبقى البولار فورم بتاع الفيكتور A بولار فورم هتقول لي 6 45 degree. To convert تعال نعمل بقى العكس. To convert from polar form to Cartesian form انت بقى لما يكون عندك الفيكتور في الشكل بتاع البولار يعني A سيتا نورم A سيتا يعني مثلا الاي مثلا ب 6 مثلا والثيتا مثلا 45 يبقى الكارتيزيان فورم x واي الرول بتاعها تبقى نورم A كوزين ثيتا نورم A ساين ثيتا. تعال نشوف اكزامبل يا مستر. convert vector B to the Cartesian form. على طول هقول ان الفيكتور B equal الاكس بتاعتها 10 روت 3 كوزين 60. طب والواي بتاعتها 10 روت 3 ساين 60 يعني اهي B equal 10 روت 3 كوزين 60. الواي بتاعتها 10 روت 3 ساين 60. وبالكالكوليتر الجبار تجيب كل واحده منهم. الاكس عندك هتبقى 5 روت 3، الواي عندك هتبقى 15. تمام. تعال نشوف الاكزامبل اللي بعد كده برضو. convert vector C to the Cartesian form. طبعا هتقول الاكس 5 روت 2 كوزين 45 والواي عندك 5 روت 2 ساين 45 يبقى هو فيكتور سي هو 5 روت 2 كوزين 45 والواي عندك 5 روت 2 ساين 45 وده بالكالكوليتر هيطلع 5,5. فيكتور سي convert فيكتور سي to Cartesian form يبقى C equal 24 كوزين 150 والواي عندك 24 ساين 150. تستخدم الكالكوليتر يبقى الاوردر بير بتاعت الفيكتور سي في الكارتيزيان فورم نيجاتيف 12 روت 3 12. If you have a force, this force a force of magnitude 6 نيوتنز بس الفورس دي بقى ده ال 6 نيوتنز ده الماجنتيود بتاعها acts in the direction north of the east. هي موجودة في الدايركشن north of the east. Find the polar form وعايزين نجيب كمان the Cartesian form. الأول أهو آدي الرسمة بتاعتي. طيب تعالى دلوقتي البولار فورم ما هو قال لك in the direction north of the east يعني هي بينهم وطبعا النورث والإيرث والإيست perpendicular على بعض فالأنجل بينهم ب 90 فقال لك north of the east يبقى الفورس دي بتقسم الانجل ال 90 تقسمها ل 45 و 45 يبقى الفيكتور الماجنتيود بتاعته 6 وبيعمل انجل 45 ديجري يبقى ذا بولار فورم هتقول لي ايه 6 باي اوفر 4. طيب تعالى نجيب الكارتيزيان فورم زي ما عملنا من شويه. هتقول الكارتيزيان فورم الاكس بتاعتك 6 كوزين 45 لكن الواي بتاعتك 6 ساين 45 وده بالكالكوليتر يا مستر بنطلع الاكس وبنطلع الواي يبقى ذا كارتيزيان فورم 3 روت 2 3 روت 2. نفس الاكزامبل او اكزامبل شبه. A car moves with uniform velocity 4 meter per second in the direction 30 north of the west. الدايركشن بتاعتها 30 north of the east. طالما جايب لك كلمه اوف يبقى 30 قريبه للويست. المهم هو السؤال عايز ايه؟ Find the polar form and Cartesian form. الأول نعمل الدروينج 30 north of the west يبقى 30 قريبة لمين؟ للويست. طيب يعني لما أجي أقول لك الفيكتور ده الماجنتيود بتاعته كام؟ 4 بيعمل أنجل بقى كام؟ How many degree this vector need how many degree with the positive direction of x-axis بيعمل كام degree؟ اوعى تقول لي 30 لا ده 150 degree يبقى the polar form
طبعا الانجل سيتا اهي 180 minus 30 equals 150. يبقى the polar form 4,130 هو ده البولار فورم. لما نيجي نجيب الكارتيزيان فورم يا مستر يبقى الاكس كوما واي هتقول الكارتيزيان فورم 4 كوزين 150 ده الاكس و4 ساين 150 ده الواي. طبعا نحسبها بالكالكوليتر الجبار هتطلع نيجاتيف 2 روت 3 كوما 2. هاي a force 12 newtons moves in the north. أنا عندي force 12 نيوتن moves in the north. Find the polar form and Cartesian form. طبعا الرسمة ده أنت بتعملها علشان يبقى عندك نوع من الإيميجينيشن، تخيل كده تتخيل هي إزاي. يبقى الفيكتور اللي عندنا ده في الرسمة اللي عندنا دي how to write this polar form. الماجنتيود بتاعت الفيكتور 12. طيب بيعمل انجل how many degree مع البوزيتيف direction of x axis؟ كويس برافو 90. يبقى الانجل سيتا equals 90. يبقى البولار فورم 12,90 degree. يبقى ذا كارتيزيان فورم اللي هي x, y الاكس بتاعتك تاني 12 كوزين 90 الواي عندك 12 ساين 90 وده يا مستر يطلع الكالكوليتر الجبار 0,12. خلاص كده الاكزامبل ده تمام. example number 14. A force of magnitude 4 newtons acts in the direction 30 east of the south. East of the south. طيب يعني ال 30 يا شباب السؤال ده انا جاوبته قبل كده. ال 30 دي قريبه لمين؟ للايست ولا للساوث؟ طب برافو عليك للساوث. Find the polar form والكارتيزيان form. First, this is the drawing. Hi. What about the magnitude of this force? الماجنتيود بتاعت الفورس دي بكام؟ 4. طب بيعمل انجل كام ديجري مع البوزيتيف دايركشن اوف اكس اكسس؟ ما هي الحته دي 90 والحته دي 90 والحته دي 90. ال 90 بلس ال 90 بلس ال 90 بلس ال 30. يبقى دلوقتي هتلاقي الانجل عندك 270 بلس 30 equals 300. يبقى the polar form 4,300. What about the Cartesian form? الx, y. الx عندك 4 cosine 300 والy عندك 4 sin 300. يبقى وبالكالكوليتر بتطلعها يبقى 2, نيجاتيف 2 روت 3. وكده الحصه خلصت. يا رب الحصه تكون عجبتكم ويا رب تكونوا استفدتوا وبالتوفيق ان شاء الله. موعدنا في الحلقه القادمه.